السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين البنات الميمات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. نبداو كيف العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو جديد حماسي ان شاء الله. المهم غن partager معكم الصبيح ديالي غير الصباح، حيت في العشية البنات عندي مشارجي ما كاينش فين نتحرك، فقلت اللهم ن partager معكم هاد شوية واحد الفيديو فيه 11 دقيقه. والله ما كرهت، ماشي من عادتي كندير 11 دقيقة، ولكن للضرورة احكام. والله العظيم الا مضغوطه وعندي الشغالات بزاف، فقلت غادي ن partager معكم هاد الشويه هذا وصافي. نتمنى تقبلوا عليا. المهم كي دايرين البنات؟ مبروك النجاح للوليدات اللي في البكالوريا، مبروك والف مبروك. واللي ما وفقوش الله ماشي مشكل، ماشي نهايه، ماشي زعما نهاية العالم. الخير فيما اختاره الله. اكيد الانسان كيفرح فاش كينجحوا وليداتو، ولكن ما عندنا ما نديرو. ديك الشهادة ديال البكالوريا كتبقى عندها واحد القيمه، ما نكذبش عليكم، ولكن الا ما كتبش ماشي مشكل. تبارك الله ما شاء الله، كنشوفوا ناس موظفين وزعما وخدامين تبارك الله، يعني راه ما شادينش الباك، يعني غير ب niveau bac وكيقدوا يديروا هكا مدارس، فماشي مشكل. ما نجحتوش هذا العام، العام الجاي ان شاء الله العقبة الاستدراكيه. والله يوفق يا ربي الوليدات نتاع المستوى السادس والمستوى ديال التاسعه. انا غدا ان شاء الله يحيى غادي يشد النتيجه. قولوا لي ولي صدعتي لنا الراس بهاد يحيى هذا. اختي راه واخا في الابتدائي، ولكن راه كتحمس يجيب لك هكا شي نقطة زوينة ومشرفه. كما قلت لكم غدا الجمعة ان شاء الله عنده النتائج مع الجوج. كنفرحوا صافي، هذا ما كان. يعني فاش كيجيب لك الوليد ديالك واحد النقطة كتكون هكا زويونه. ودابا البنات طلعوا طلا صافي، الوليدات جلسوا في الدار، الروينه، الصداع، ايوا حسن عوان يا اختي. هاد الشهرين ونص يتشق لينا الراس مع الصهد، عرفتي ما كيخليوك تنعسي، ما كيخليوك ترتاحي. عرفتي انا والله الا كنت كنعس مور الغدا كنجبد عليها، دابا والو، كنسد عليا في بيتي وما تيقيلونيش. يجيو عندي للبيت يبقاو يغوتوا يدابزوا، ماما دار لي هذا فعل لي هذا. الله يكون معنا وصافي، على ما يشد كما قلت لكم اسماعيل العطلة ان شاء الله ونسافروا. ايوا صافي البنات، هنا جيت لهذا البيت هذا ديال الدراري، جمعت لهم هكا شي شوية، مسحت لهم هكا داك ال coiffeuse ديالهم. عرفتي هاد ال coiffeuse كيردو، خصكم تشوفوه مباشرة. راه ما تيبانش، عرفتي كرفصوه واخا داير لهم داك ال PVC. عرفتي بسلامتهم الدراري، خصك دير لهم البيت كحل كحال ودير لهم النوامس وال coiffeuse ديال الحديد، ما يصلح لهم لا خشب لا MDF لا حتى شي حاجة. مكرفيسين بزاف. صافي جمعت لهم هكا شوية البيت وغادي نشطبو صافي. وغادي ما حليتش البنات السرجم مع الصهد وكنحلو كتدخل غير السخونيه، قلت اللهم هكا نخليه مسدود. بالنسبة بغيت نجاوب البنات، شوفوا هنايا راه عرفتي هاد اللقطة نسيت ما حيدتهاش من المونتاج، جات عندي جارتي وتا دابا جالسة كندير المونتاج عاد بانت ليا. عرفتي دابا شديت الهضرة ما فيا ما نقطع ونعاود من الاول، وصافي خليتها ماشي مشكل. بغيت كما قلت لكم نجاوبكم على البنات اللي قالوا لي كتفقصينا كتورينا شي حاجة وما كتقوليناش منين شريتيها ومنين خديتيها. داك المعطر ديال البارح ديال صبايا، انا ما نكذبش عليكم هذاك البنات جاني من العيون، جاني cadeau من جارتي. والله الا مع المونتاج والزربه كنسى ما زعما ما كنقول لكمش. هذا انا ما عرفتوش واش تيتباع هنايا. المهم سيروا عند دوك اللي كيبيعوا داكشي ديال البخور، دوك صحاب اللحي، كنقول انا راه غيكون عندهم. المهم سميتو صبايا، ولكن انا جارتي جابتو ليا يعني من العيون، من العيون. المهم الناس اللي غيكونوا في الصحراء راه غيكون عندهم. عرفتي راه قلت لكم واحد الريحة راه ما شكرتو لكم، زعما راه عرفتي وار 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 شي حاجة اللي عرفتي واحد الدار، واحد الريحة كتبقى في الدار، شي حاجة اللي غزاله. اما فاش كناخذ البنات شي حاجة راه ضروري كنقول لكم منين شريتها، منين خديتها، هاد الثمن شحال خديتها، وشي بعض الخطرات كنحط لكم حتى النمرة. واخا بعض المتتبعات ما نكذبش عليكم كيطلعوا ليا الدم، تيبقى يقول لك راكي خادمه اشهار، راكي شاداهم فابور. راه فاش يكون الاشهار راه حنا كنقول اشهار عادي، راه خدمتي هذيك، راه ماشي كنشفر ولا كنسرق. يعني راه واحد المنتوج كتجيبيه وكتوريه للناس، يعني راه مصلحتكم حتى نتوما. وانا راه حتى كنجرب الحاجة عاد تنصورها لكم. بحال فاش كنت خديت l'aspirateur راه كنت استخدمت بيها جوج خطرات وشفتها كتسبيري مزيان، عاد بارطاجيتها معاكم. هذه اللي باش كنسبيري دابا، واقسم بالله البنات الا شاريها بفلوسي، راني شاريها ب1000 درهم. شنو اخر؟ les ors حتى هما حتى قلبتهم، حتى شفت الثوب ديالهم، حتى فرشتهم، عاد عاود حيدتهم وصورتهم ليكم باش يعني فاش تاخذوا نتوما واحد الحاجة. تقولوا الله يرحم ليها الوالدين، بعدا راه استفدنا منها، ماشي تاخذوها وتخطيو فيا تقولوا الله ياخذ الحق في زكيه، هي اللي وراتنا هذا المنتوج هذا باش ما صدق ليناش. فداك الشيء علاش زعما ما ركزتش على منين خديتو ومنين هذا، لان كما قلت لكم جاني انا cadeau غير من العيون. بالنسبة للناس اللي في الصحراء راه غادي يلقاو. وحتى هنايا فاش سولت كما قلت لكم جارتي قالت لي راه غادي يكون، لان هاد العطور هادو ديال بحال ديال البخور راه تيكونوا يعني في كل شيء. صافي هنا البنات دخلت للبيت الكلاس، جمعتو، كانوا الدراري كياكلوا الدلاح وتياكلوا البنان، وما مسحتش الطبلة بصراحة من البارح، ويبس لي داكشي على ديك البلاستيكه ديال الطبله. صافي درت له شوية ديال الحلفه وشوية ديال الجافيل، صافي ودوزت هكا واحد الجفيف وقديت ليهم البيت. الصالون عندي مجموع، ال séjour مجموع، وغادي ندوز مباشرة البنات باش غادي نوجد الغدا، لان كما قلت لكم مور الغدا نيشان الماراطون. عرفتي راه والله ما رجعت البنات للدار حتى ل10 د الليل عاد دخلت للدار بالسي باش كما قلت لكم شاركت معكم هذا الروتين دغيا دغيا كبزربه. وغادي ندير معكم ان شاء الله الغدا، غندير واحد الطاجين راه غنقول لكم جا ما شاء الله. اول مرة غادي نطيب اللحم بالبرقوق في الطاجين، جا كما قلت لكم تبارك الله ما شاء الله غزال، عرفتي بحال دوك الطواجن ديال العراسات ودوك اللي كيتباعوا في ال restaurants في الزنقه. جا يا سلام والله الا غير زعمتو وجا في الصراحة زويون. قلت هنايا غادي نديرو باللحم ديال المعزي، كديروها البنات بالمعزي ولا بالغلمي ولا بالملج ديال البقري، هما اللي كيطيبوا. اما الا شديتي شي طرف شي فخذ ديال البقري وحطيتيه في الطاجين تما يجلس لك النهار كامل والله لا طابلك. صافي خديت هنا غير واحد الطريفات ديال هكا ديال المعزي، المهم اللي غيكفيني انا والدراري واسماعيل. ما بغيتش نعمر الطاجين غير باش نتسمى راني مصوره ونضيعو، لا درت عليه واحد جوج فصيصات ديال الثومه، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، وواحد نص معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة عامرة مزيان ديال سكينجبير، وغادي نزيد واحد شوية ديال الملحه، وغادي نزيد واحد نص معلقه ديال القرفه. هانتوما كيف ما كتشوفوا غير داك الراس ديالها عمرته شوية وصافي. وغادي نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال السمن، ومن الاحسن الى عندكم الزعفران شعره، انا ما عنديش ولكن هو من الاحسن يستحسن انه يدير لي متوفر عندها ديرو. وزيد شوية ديال الربيع، شوية ديال القزبور، وشوية ديال المعدنوس، وغادي نزيد شوية ديال الزيت مخلطه، شوية ديال الزيت الرومية وشوية ديال الزيت البلدية، غير شوية شوية صافي. وغادي نشرمل هذا اللحم هذا، غادي نخلطو مزيان كيف ما قلت لكم. من الاحسن كون كان داك الزعفران شعراتي مع ديك الريحة ديال السمن والقرفه، يا سلام والله. فاش كنت كنطيب هاد الطاجين عرفتي واحد الريحة في الدار بحال ديك الريحة ديال الديور اللي كيكونوا فيهم الافراح، تيكون فيهم العراسات ولا شي مناسبات، واحد الريحة غزاله. عرفتي الطياب ديال الطاجين راه ما نكذبش عليكم شي حاجة اللي واعرة. صافي انا شرملتو هنا بيدي باش يجي داكشي بنين، اما داك المعلقة وداكشي ما تيصلحش. وزدت عليهم هنايا واحد الربع كاس ديال الماء، وغادي نغطي الطاجين وغادي نتخليه يتقلى على خاطر خاطر، راه ناقصه عليه حتى الجد. صافي هنايا في كاسرونه حدايا درت الماء، غسلت البرقوق مزيان، درت له الغسله الاولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة بحرابه الصفاريه كيطلق ديك الكحوله، وراكم عارفين تيكون في الحانوت تيكون مغبر. درت واحد 250 غرام. صافي غادي نردو يتسلق حتى يتسلق، عاد غادي ندوز نعسلو. وهنايا رجعت للطويجين ديالي راه غلا على خاطر خاطرو، وداك اللحم تقلب، راه كنت كل مرة كندوز كنقلبو. وكما قلت لكم راني ناقصه عليه البوطه، يعني البوطه كنقصوها على الجهد باش هو كيطيب في المهل وكيجي معلك، وفي نفس الوقت ما كيتحرق ليناش. خديت هنايا واحد البصله كبيرة خديتها شلطها هكا طريفات رقاق صافي، وكنزيدها من الجنب وكنزيدها من الجنب. عرفتي راه ما كتبقاش هاد البصله باينة نهائيا، راه كلها كتهبط، يعني حسن ما كنشحروا اللحم مع البصله وكتجي ديك المرقه في الشكل. درت هكا البصله ودرت عليها واحد جوج عويدات ديال القرفه صافي، وغادي ندير القياس فاش غادي يطيب ليا اللحم صافي، وغادي نغطي عليه وغادي نخليه يطيب على خاطر خاطرو. مرة مرة كنطلع عليه، الا شفت المرقه نشفات كنزيد الماء، ولكن انا هنايا ما نشفات لياش المرقه نهائيا. صافي دزت هنايا البنات البرقوق من بعد ما طاب ليا، زدت له شوية ديال، درت له الملحة باش ما يجيش مسوس، وشوية ديال القرفه وشوية ديال السنيده، ولا الا كاين العسل صافي. وغادي نزيد عليه واحد النقيطات ديال الزهر، كيجيب الزهر واحد المذاق غزال. وغنبقى هكا مرة مرة نحركو بالمعلقه غير باش تدخل ديك القرفه وديك السنيده هكا مع بعضياتهم. غير دابا حركتهم بمعلقه، من بعد كنبقى نحركو غير بيدي صافي. وغادي نخليها البنات حتى كيتعسل حتى كيوقف صافي. من بعد ما طاب ليا البرقوق وتعسل وطاب ليا الطويجين، ها نتوما خليت فيه شوية ديال المريقه باش يغمسوا هكا الدراري. وغادي نزيد، رطفت عليه الصراحة مقبايلات، وغادي نزيد عليه هنايا داك. داك البرقوقات اللي عسلت، وغادي نزيد واحد شوية ديال اللوز غادي نرشو عليه من الفوق، غير بغيت نزوقو صافي. اما زعما اكثر ما تنديرش فيه اللوز، غير باش تجي هكا في التصوير شي حاجة زوينة وصافي. هكا خديت اللوز درتو في الماء طايب وحطيته صافي، طيرت ديك القشرة ديالو وقليته غير واحد الحفينه، غير واحد الكمية قليله، وغادي نرشو من الفوق. وخلاص اللي بغى يدير المشماش ديروا حتى المشماش، حتى المشماش البنات كيجي رائع، كيعطي واحد اللوين للطاجين يا سلام. وصافي والغديوه ديالي كتكون واجدة. عرفتي كلينا الطاجين اللي حسناه ما بقاتش فيه دغمه، عرفتي جا بنين بنين بنين، مع كما قلت لكم طيبته في المهل، جا معسل، يعني ماشي باش كنجهدوا عليه البوطه كيتخطف وكيجي كله ملصق ومحروق، ما تحرق لي ما حتى شي حاجة. والمريقه خلاص راكم كتحكموا فيها كيف ما بغيتو تزيدوا تنشفوه على هكا راه كتنشفوه. انا خليت كما قلت لكم باش ياكلوا هكا الدراري. وهنايا خبيزه اختي ديال الزرع المطلوع، هذا بصراحة عطاتو ليا غير جارتي، قلت لها الله جبتيه في الوقت المناسب. وخديت ليهم هكا المناضه، خديت هاد الشويبس tonique ولا citron ما عرفتش سميتها، نشربها انا واسماعيل، والدراري خديت ليهم بومس. ايوا كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. شوفوا هنا اللحم راه طاب زبدة. انا كنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو.